طيب أبو غريب، قصيدة المور. المور يا أبو فهد ما في إنسان ما تمر فيه الحياة ومرات ضيقة. المور شريت مور بقصاد وما يزود عن القصد، القصد 5000 وما يزود عن القصد إلي. أحيانا يلا اللي يقول القصد كان أخذ ددسني وعدات، هاك الحين الدداسن على 22 وبايعهن وعده مقدمهم بالمر. إيه أهل الدداسن هذه حلت وجيران وعيال عم، ولا فيه اللي بيطلبني ولا بيتكلم. بس أنا أنحرج، الناس تبي حقها وناس مطلوبة مثلك يسددون هذه بهذا، ومن قال حقي فلج، الحلال عندها لا غالب. قررت اني ما اجي الا في مخلاصه، اشتغل حتى هلي الدير اللي فيها هلي ما اجيها لانه كله جيراني. يقول يا المور خذ خانة الخامس من اليمنى، المور تعلقها عوابيش، لا حصلت لك 30,000 اخذ له 10 5 صيانة. صيانة يا تواير يا المور خذ خانة الخامس من اليمنى، تحتر تبرد ترى الأخلاق خربانة، والله تندم وحنا ما تفهمنا، ما دام ما يقوع ما عقبت قلبانه ولا تشكي الظلم، حنا الوقت ظالمنا ودليل ظلمي تراك تشوف برهانه، البارحة مع 3 وجاب ما نمنا، مكينتك تشتغل والعين سهران، الندبرة تشدنا يرخي محازمنا، نروي بدلون يضيع ما شقانا، والنادي أقرب رفيق ولا يكلمنا، يبين واسم الغضب بأطراف حجانه، لا من أقل ما بيدك حتى الناس. صحيح. إيه النادي أقرب صديق ولا يكلمنا، يبين واسم الغضب بأطراف حجانه، والنقبلة خصمنا يقضي لوازمنا، وصداقته تستحل بيوت عدوانه، عز الله إن من الدنيا تعلمنا درس صعيب على التلميذ نسيانه، يلا تجيب الرفيق اللي يعلمنا، بنجد عن غريب وحال عربانه، لولا في بيت جدانه محطمنا، يا وسع صدري عليه ببيت جدانه، ولو قصدنا البعد مرينا وسلمنا، مر البلا شفت الديان ديانه. الله أكبر. سمعوا فيها يوم جيت ولهم داخلين علي كلهم اثنين، قالوا اللي مهربك عن غريب هالمدة فلوس أنا يحرمون علي. اللي يقوله ذويخ بن رباح. ونعم. الجلادي قال يحرمون علي لين يسلمنيهن غريب بيده. وخليف حنس بن شمالان الجلادي جزاهم الله عني خير هو وياه من يسمع، وفالح بن مريبد كل وحلفوا إن ما نستلمهن إلا من يد غريب. والله الحين وش كبر غريب؟ غريب أبو 3 سنين، والله إني أعطيها غريب أبو 3 سنين ووزعنا عليهم. هم قصدهم لا كبر غريب. إيه لا كبر، يعني أنت ناقل الهم منهن.